عزيزي المشاهد والمستمع، أهلا وسهلا بك في حلقة جديدة من هذا الحديث الشيق الممتع جدا للغاية. وفي بداية الكلام حابب أقول لك إنه أنا أحمد، وده مش بودكاست. زي ما شفنا الحلقة اللي فاتت في البودكاست أو اللي مش بودكاست اللي احنا فيه دلوقتي ده، ان احنا مش هنمنتج اي حاجة وهنقعد ندردش مع بعض لفترة طويلة من الزمن، 20 دقيقة 25 دقيقة 30 دقيقة. يعني بص انت وحظك بقى، زي ما مزاجي يجيبني في الفيديو ده. لو مشفتش الحلقة اللي فاتت لابد انك تروح تشوفها، علشان كنا بنتكلم فيها عن موضوع هام وشيق للغاية، وهو العمل الحر او الفريلانسنج، حسب انت بتشوفنا من انهي بلد. وكان جالي سؤال او تعليق على الحلقه اللي فاتت: هو انا ليه لابس نظاره وانا قاعد في الاوضه؟ في الحقيقه انا مش عارف انا ليه لابس نظاره وانا قاعد في الاوضه، بس انا قررت ان هو ده يبقى شكلي في الفيديوهات. وزي ما انت شفت في البروفايل او الكفر، هو ده شكلي بشكل عام في القناه، ومش هظهر هنا غير كده. يوم ما اقرر اظهر بشكل مختلف عن ده مش هيكون في القناه دي، ممكن نبقى نعمل قناه تانية بقى، الله اعلم. بس يعني بشكل عام لحد دلوقتي احنا هنظهر بهذا الشكل على هذه القناة، فاتمنى ما تكونش مستاء من الشكل العام ده. كده اول حاجة. تاني حاجة، احنا النهاردة عايزين ندردش على موضوع مهم قوي. زي ما انت شفت في الصورة المصغرة بتاعت الفيديو او عنوان الحلقة: هل مهنة الجرافيك فعلا حرام؟ السؤال ده ممكن يبدو ليك ان هو سؤال آه انت لا طبعا، ايه مهنة الجرافيك حرام دي؟ في حاجة اسمها كده؟ وفي الحقيقة انت عندك حق، هو مفيش حاجة اسمها كده فعلا. الجرافيك زيه زي اي حاجة، حلاله حلال وحرامه حرام. بس هل انت فكرت في وقت من الاوقات اللي انت بتعمله اكشلي كجرافيك ديزاينر ده حلال ولا لا؟ في كل حاجة بقى، التصميم اللي انت قاعد بتعمله دلوقتي او التاسك اللي انت شغال عليها دلوقتي حلال ولا حرام؟ لان انت بتقبض عليها فلوس، وانك بتقبض فلوس على حاجة حرام، اذا الفلوس دي حرام. اذا انت بتعمل مش يعني مشكلة كبيرة لنفسك في حياتك وانت مش عارف. طيب هل البرامج اللي انت شغال عليها حلال ولا حرام؟ ودي نقطة تانية يعني استفاض وخاض في عرضها كتير قوي من الفنانين، وفي ناس حاولت تبرر الموضوع. هل البرامج اللي احنا شغالين عليها حلال ولا حرام؟ وهنا اقصد البرامج اللي شغالة بكراك المتكركة يعني. دي حلال ولا حرام؟ طب حاجة تانية، عمرك فكرت في ان انت تضحي بحاجة كبيرة قوي؟ يعني أنا بتكلم ماديا، يعني فلوس كتير قوي لشغلانة جايالك، لمجرد ان انت فكرت في السؤال ده وطلع انه الاجابة اللي انا هقبله او اللي انا هعمله ده حرام، اذا الفلوس لا تساوي شيء قصاد انه انا اعمل حاجة حرام؟ عمرك فكرت فيها بالشكل ده؟ لو ما فكرتش فيها بالشكل ده فانت محتاج تراجع نفسك قوي، لان الانسان لابد انه يكون في الاول وفي الاخر بيشتغل شغلانة شريفة، سواء بتكسب فلوس كتير قوي او ما بتكسبش فلوس كتير قوي. لازم تكون في النهاية الفلوس اللي داخلة جيبي، سواء جنيه او مليون جنيه، هي حلال. واتأكد ان هي حلال، واكون حريص على ان انا افتش ورا اي حاجة انا بعملها فيها شبهة ولا لا. لان هو ده في الحقيقة هو ده سبب البركة في الرزق. ممكن اجيب جنيه يكون فيه بركة، مصرفوش على علاج، ولا اصرفه على عيا، ولا اصرفه على، ولا يضيع مني ولا حاجة. وممكن اجيب 1000 جنيه اصرف 999 منها على العلاج، ويبقى لي جنيه اللي هو انا كنت ممكن اخده من الاول بطريقة حلال، واشتري صحتي واشتري نفسي. فاهم الفكرة ازاي؟ عارف ممكن يكون الكلام معقد بعض الشيء، او انت ما فكرتش فيه قبل كده، او ممكن تكون فكرت بس تجاهلت الامر، وممكن تكون فكرت ووصلت لنتيجة، فكتر الف خيرك طبعا. ولكن الموضوع ده حبينا ان احنا نطرحه للنقاش بشكل فج وصريح وعميق للغاية. خليني اقول لك يعني ايه البرامج اللي انت شغال عليها حرام. البرامج اللي احنا بنشتغل عليها دي بيدفع لها اشتراك شهري علشان نقدر نفعلها ونشغلها. وفي الحقيقة ناس كتير قوي مننا، وانا واحد منهم، كنا شغالين على البرامج دي متكركة لفترة طويلة قوي قوي. بس لما وقفت قدام نفسي وقفة حقيقي، يعني فكرت في الموضوع، لقيت ان انا سارق البرامج دي وبكسب من وراها فلوس. وهذا امر مشين للغاية. هتقولي طب ما انا ممكن ما يكونش معايا قيمة الاشتراك، عشان كده انا مكرك البرامج. ما اعتقدش ان انت معكش قيمة الاشتراك. ليه؟ هقولك ليه.
قيمة البرامج مثلا، احنا هنا بنتكلم على برامج التصميم اللي هي ادوبي فوتوشوب وافتر افكتس وبريمير والستريتور وكل بقى البرامج اللي انت عارفها دي. قيمة اشتراك البرامج دي كلها على بعضها في الحد الاقصى ليه، لما تيجي تشترك من داخل دولة جمهورية مصر العربية الحبيبة، تلاقي ان الاشتراك بيلمس كده في 600 جنيه في الشهر تقريبا يعني. الاشتراك ده بيتفتح من على جهازين، يعني الايميل الواحد تقدر تفتحه من على جهازين. انت راجل شغال جرافيك ديزاينر، اكيد بتدخل رقم وقدره في الشهر، مش رقم كبير بس رقم يعني اكيد بيتجاوز ال 600 جنيه في الشهر، ده طبيعي يعني. هتقول لي طب هو انا يعني الفلوس اللي بجيبها هدفع اشتراك؟ ليه تدفع اشتراك؟ لان هو ده اكل العيش. انت هو ده اكل عيشك اللي انت اخترت تمشي فيه، فيا تمشي فيه مظبوط يا ما تمشيش فيه. وهنا انا مش بتكلم بتشدد في الموضوع، لا يعني ممكن تكون انت فعلا دلوقتي ما عندكش طريقة تشترك فيها في البرامج، ولا عندك الغطاء النقدي اللي يسمح لك انك تشترك في البرامج دي كلها. بس انت لازم تحاول تشترك في البرامج دي، ده اللي انا عايز اقوله لك دلوقتي. انت لازم تحاول تشترك فيها وتكون شاري اللايسنس بتاعتها عشان تتأكد ان انت بتمارس شغلك بطريقة حلال. وصدقني لما تكون حريص على ان انت تشتري البرامج ده، هنا انا بتكلم ده كمثال يعني، لما تكون حريص على ان انت تشتري البرامج وتدفع فلوسها فعلا، هتلاقي بركة في الرزق اللي انت بتحصله انت لا تتخيلها. وممكن تلاقي الفلوس اللي انت صرفتها دي جات لك ضعفها، لمجرد ان انت كنت حريص انك ما تعملش حاجة حرام وتشتري البرامج وتكون شغال بشكل قانوني وشرعي على البرامج اللي انت بتكسب منها فلوس. فده معناه ان نرجع بقى للنقطة بتاعت الرقم اللي هو ال600 اللي كنا بنقول عليه ده، 600 جنيه. طب انا لو فتحتها انا وواحد صاحبي، واكشلي انا دي حاجة انا عاملها اصلا، هلاقي ان انا بدفع 300 جنيه في الشهر، ممكن 200 وكسور يعني 200 و 200 مثلا و70 280 ايا كان كل شهر، علشان اقدر اشتري البرامج دي. وده رقم يعني انت لو نزلت قعدت على القهوة ممكن تصرف اكتر منه على فكرة في الوقت اللي احنا فيه ده. ولو نزلت اتمشيت شوية في الشارع انت واصحابك هتصرف اكتر من كده في يوم. فالاهم بقى والادعى انك تصرف ده على رأس مالك اللي انت بتشتغل وبتكسب من وراه وبتاكل منه عيش. دي كده نقطة. هتقولي طب اشترك ازاي؟ انا يفضل ان انت ما تشتركش تبع وسطة، الشركات الوسيطة اللي بتقولك تعالى هنعمل لك باكج ونشترك لك في ادوبي وانفاتو والكلام ده. انا ما افضلش الكلام ده، اشترك مباشرة من الجهة المسؤولة عن هذه البرامج، وهيكون اسهل وامن واضمن ليك ولفلوسك ولخصوصيتك ولكل حاجة. دي النقطة التانية، نقطة التاسكات او الشغل اللي انت بتشتغل عليه نفسه. ممكن يجيلك تاسك شغل مثلا ترويج ل... ل... لمتجر شيش مثلا. الشيشة حرام، احنا مش هنختلف على ده. فانت لما تعمل تصميم ترويجي للشيش عشان الناس تروح تشتري شيشة او تشرب شيشة، انت شريك في هذا الاثم. اعتقد ده، هذا ما اعتقده يعني. انا ممكن تكون انت عندك مدرسة تانية في التفكير، بس هو ده اللي انا اعرفه يعني. هو الدين بيقول كده او العقل بيقول كده كمان، كل حاجة بتقول كده يعني، الدين والعقل وكل حاجة اعتقد يعني. فان انت لما تروج لشيء حرام انت بتكون شريك في هذا الاثم. فانت لازم تكون حريص على ان انت ما تروجش لمثلا محل بيع خمور لمجرد انه هيديك فلوس كتير. وعلى فكرة الحاجات دي بتبقى فلوسها كتير قوي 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 فوق ما انت متخيل. يعني ممكن تلاقي نفسك واحد يقول لك تعالى اعمل لي تصميم واديك مثلا 5000 جنيه مثلا يعني. ده رقم كبير مغري، انا هقعد اعمل تصميم في 3 4 ساعات و... وهاخد الرقم ده؟ ايه ده رقم كبير قوي. بس في الحقيقة الرقم ده رقم حرام، فلوس حرام داخله جيبك. لازم انت تفكر في الامر بهذه الطريقة، ما تضحيش بنفسك وبمبادئك وبدينك وبعقيدتك وبقيمك وبكل حاجة عشان الفلوس. دي النقطة اللي انت لازم تحسمها. ممكن تكون بتعمل تصميم بوسترات لأغاني ومهرجانات بقى وبتاع، والناس بتدفع لك فلوس كتير، بس لازم تفكر هل الفعل ده حلال ولا حرام قبل ما تعمله. ولو ده مصدر رزقك الوحيد فأنصحك انك تحاول تدور على حاجة حلال تعملها وتكسب منها فلوس برضو. وما اكثر المصادر الحلال اللي انت ممكن تشتغل فيها كمصمم جرافيك، حتى لو تاخد فلوس اقل شوية بس حلال في النهاية، وما تدخلش على نفسك شبهة حرام.
كتير ممكن تتعرض في بداية مسيرتك المهنية لانك تشتغل في شركة ويكون الشركة دي في اكاونت من اكاونتاتها آه، رقاصة مثلا او مطربة او مثلا او مطرب او ايا كان، وانت مثلا لا انت مش عايز تعمل كده. ما تعملش كده، دور على حاجة تانية. ولو ما لقيتش غير دي فما ما اقدرش اقول لك تعمل ايه بقى في وقتها يعني الصراحة. بس انا بقول لك عن تجارب شخصية، يعني حاجات انا مريت بيها كتير. كان ممكن يتعرض عليا شغل ما برتاحش كده من جوه إن انا اعمل الموضوع ده. كان في مره حد انا شغال معاه، شخص محترم جدا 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 يعني، وكنا بنتعامل مع بعض على اكونتات طبيه وحاجات زي كده. وكان من ضمن الاكونتات اللي انا كنت هشتغل عليها كان حد متجر شيش تقريبا او قهوه، والبوستر او التصميم كان عن شيشه حاجه كده. فانا بصراحه اعتذرت، قلت له انا مش هقدر اشتغل على ده. وهو احترم ده جدا على فكره، ما رفدنيش ولا قال لي يلا اطلع بره ولا مش هشتغل معاك تاني ولا اي حاجه خالص. بالعكس، احترم ده جدا وقال لي خلاص تمام مفيش مشكله، واشتغلنا على حاجات تانية. فحاول ان انت تبعد عن نفسك الشبه والشبهات اللي ممكن تدخل بيها جيبك فلوس حرام وانت شغال يا صديقي العزيز. دي نقطة مهمة قوي. وعايز احكي لك حكاية على ذكر هذا الموضوع. كان في مرة آه، حد اعرفه جات له فرصة لسفر في احد المهرجانات الدولية العالمية، وان هو كان هيروح فيجوال ارتست يعني، وسينيور وبتاع وحاجة فخمة قوي. وكان المقابل المادي لهذا العمل كبير جدا، كان كبير جدا جدا، مرتب سنتين مثلا، فاهم؟ يعني مش حاجة قليلة يعني. وكان من ضمن الشغل اللي هيتعمل وقتها ترويج لحفلات نايت بقى وحاجات فيها، فاهم انت فاهم انا عايز اقول ايه يعني. آه، فهذا الانسان اتصل بالمتخصصين وبدار الافتاء وسأل هل هذا حرام ولا حلال. فكان الرد انه التصميم في حد ذاته هو مش حرام، ولكن لو عايز تفاصيل اكتر تعالى دار الافتاء. طبعا هو معرفش يروح، بس في النهايه انت بتستفتي قلبك يعني. حتى لو حد قالك حلال على فكره لازم تستفتي قلبك، تشوف تحس انت مرتاح ولا لا، وتسال المقربين، الناس اللي انت تبقى عارف ان هم على خلق وعلى دين وعندهم قدر كافي من العلم اللي يقدروا يقولوا لك بيه لا بلاش ده. حتى لو انت شايف ان هو ممكن يبقى ايه حلال او ما فيهوش مشكله، لا بس برضو بلاش، اتقي شر الشبهات دي يعني. فبعد مداولات ومباحثات وكلام كتير قرر ان هو مش هيروح علشان خاطر هو مش مرتاح لده، لانه في شبهة او في قدر كبير قوي من الحرمانية ان انا هروج لحفلات هيروح فيها شباب وبنات ورقص وبتاع، والكلام ده حرام. حتى لو انت بتعمله، حتى لو انت نفسك بتروح حفلات، بس لازم تبقى عارف ان وانت بتعمل ده ان هو حرام. ودي نقطة تانية انا حابب انتقل بيك ليها. هل في حد ما بيقعش في الغلط او مش بيعمل حاجة حرام؟ لا طبعا، كل الناس بتغلط وكل الناس بتقع في المعصية، او كل الناس بتقع في الحاجات اللي هي ممكن تبقى حرام وهو مش واخد باله، او حتى هو واخد باله. بس الرك هنا بقى على ايه؟ ان انت وانت بتقع في الشيء ده لازم تبقى عارف ان هو حرام. ما تبقاش بجح يعني، ما تبقاش بتعمل الغلط وكمان انت بجح، اللي هو ايه، لا انا بعمل ده وبقول كمان ان هو حلال. تبقى بتغلط وحمار يعني احاول احط تيت على الكلمه اللي فاتت دي عشان خاطر اليوتيوب ما يقفلش الفيديو يعني. بس تبقى بتفهم قصدي ايه، ان انت تحاول تتقي الشبهات قدر الامكان علشان ربنا يبارك لك في رزقك. شفت بوست لاحد اصدقائي على الفيسبوك من كام يوم، اسمه ادهم، كان بيقعد ينزل شغل كتير كده ليه هو مع احد المطربين الشعبيين المشهورين. وكان بينزل شغل شكله لطيف قوي وشكله حلو، بس انا كنت كل ما بشوفه كده بقعد اقول له ايه، لو لو تبطل ده وتعمل حاجة تانية تبقى حاجة حلوة قوي، لان هو شغله كويس وشاطر جدا. ففجأة كده من اللا شيء نزل بوست ان هو اعتزل ده ومش هيعمله تاني، وان هو بيتبرأ من كل هذا الشغل ومش هيرجع للموضوع ده تاني. انا مش قادر اقول لك انا انبسطت قد ايه لما شفت حاجة زي كده. ليه؟ لان هو شاب صغير حديث السن، اكيد عايز يشتغل واكيد عايز يكسب فلوس، واكيد كان بيكسب من ورا ده فلوس، واكيد كانت بتدخله دخل كويس. بس هو قرر يسيب ده عشان خاطر ده حرام، غلط، بس هو ده السبب.
انا اتمنى من كل قلبي لهذا الانسان ان ربنا يأجره ويعوضه ويرزقه اضعاف الحاجات اللي هو سابها بس عشان هي حرام. فاتمنى ان هو يعني يثبت ويستمر، وان كلنا نعمل زيه علشان خاطر نتقي شر الفلوس الحرام اللي ممكن تدخل جبنا. آم، مش عايز او مش عارف استفيد قوي في الكلام اكتر من كده، حاسس ان انا ما عنديش كلام كتير قوي اقوله في النقطة دي الا وجهة النظر اللي انا ابديتها. وعايزك انت كمان تشاركني، يعني حان وقت المشاركة. قولي انت شايف ايه. هل انت شايف ان انت لابد انك تستغنى عن اي شيء انت بتعمله حتى لو في شبهة حرام كده، لو مفوش يعني ايه انت في لخبطة، في ناس بتقولك لا عادي وناس بتقولك لا حرام. انت شايف ان انت تعمل ايه لو انت في الموقف ده؟ هتتقي شر الشبهة وتبعد عنها عشان خاطر تبقى في السيف سايد، ما تبقاش بتخاطر بنفسك، ولا عادي هتكمل عشان خاطر الموضوع فيه فلوس وعشان خاطر الموضوع فيه فلوس كتير؟ انا مش بفرض عليك كلامي ومش بقولك ان انت لازم تعمل كده، ولكن انا بوجه لك هذه النصيحة لعل ربنا ينجينا بيها ان شاء الله طبعا يعني. فقول لي. واعتقد كمان انه حان الوقت ان انت تنزل تعمل سبسكرايب للتشانل وتعمل لايك للفيديو وتبعت الفيديو ده لاي حد من اصحابك. وكمان حان الوقت انك تتفرج على الحلقة اللي فاتت. الحلقة اللي فاتت كنا بنتكلم فيها عن موضوع مهم جدا. وحان الوقت برضو انك تكتب لي في التعليقات انت نفسك نتكلم عن ايه في الحلقات اللي جاية، علشان خاطر ما نوقفش ابدا هذه الحلقات اللي مش بودكاست، اللي احنا بندردش وبنتكلم فيها مع بعض. الحلقة كده مدتها اعتقد طالت بما فيه الكفاية، احنا تجاوزنا 17 دقيقة وبس. انا ما عنديش حاجة تانية اقولها. وفي النهاية الجرافيك لا مش حرام، هو حلاله حلال وحرامه حرام. لو انت بتشتغل شغل حرام فهيبقى حرام اكيد، لو انت بتشتغل شغل حلال فاكيد برضو هيبقى حلال. ما عنديش حاجة تانية اقولها بصراحة. انا احمد وده مش بودكاست. سلام.